بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم متتبعي موقع قلم مط. ألتقي بكم اليوم في درس جديد حول les opérations sur les fractions. هذا الدروس الأولى إعدادي خيار فرنسي. سأشرح لكم هذه الدروس بطبيعة الحال باللغة الفرنسية ملي نديرو الشرح شوية باللغة الفرنسية وكذلك باللغة العربية. هذا هو الدرس الثاني. إذا كنتي ما شفتيش الدرس الأول اضغط هنا فوق وتنتقل إلى جميع الدروس التي سجلتها. نبدأ على بركة الله. إذن في الأول هنا سنرى la définition des nombres en écriture fractionnaire ou bien les fractions. On appelle fraction tout nombre s'écrit sous la forme A sur B. A sur B. Tel que B est différent de 0. Par exemple, on a comme des exemples. Par exemple, 3 quarts. 3 sur 4. 3 sur 4 s'écrit aussi 3 divisé par 4, qui est 0,75. L'écriture fractionnaire هي l'écriture هي 3 quarts اللي نكتبوها على هذا الشكل بحال 3 مقسومة على 4 بهذه الطريقة بحال هذه كلهم بحال ولكن هذه هي الفراكسيون. هادو هما اللي كيتسمى لي فراكسيون الأعداد الكسرية باللغة أو كسر باللغة العربية. إذن par exemple 3 quarts يمكن نعطيكم أمثلة آخرين. par exemple 22 sur 13 par exemple. شوفوا بالنسبة لكم غير لي نومبر غالبا غير لي نومبر بوزيتيف. 15 sur 60 ou bien sur 18. Par exemple 60,5 sur 15 et ainsi de suite. هاد الفراكسيون هذه الأخيرة درتها بالعاني حيت فيها عندنا 60,5 يعني 6 ديال يمكن فقط نضربوه هنا في 10 ونضربوه هنا في 10 وتولي عندنا هي إلا عقلتي بحال ملي كنبغيو نديرو القسمة هنايا. شوف معايا مزيان مثلا 60,5 sur 15 اش كنا كنديرو ليها؟ كنا كنحول الفاصلة وكنزيدو صفر راه لا ميم شوز غير فقط هنا كنديرو البرودوي فوا 10 هنا فوا 10 هنا وغادي تولي عندنا 65 sur 150. اون توكا ماشي هذا هو الدرس ديالنا ديال اليوم. هذا غير واحد تذكير بسيط وصغيور. اللي مهم عندنا حنايا اليوم هو اننا نمشيو لا كومباريزون دي نومبر كي سيكري سو فورم دو فراكسيون. نديرو القاعده نشرحوها باللغه العربيه ونكملو. سيتادير نديرو واحد لابليكاسيون. شباب باقي عندنا واحد جوج ديال المصطلحات مهمين بزاف. les nombres qui s'écrivent sous forme de fraction s'écrivent sous la forme A sur B. طبيعة الحال توجور B كتكون هنايا في التحت ما كتكون ديفيرون دو زيرو ما تساويش زيرو. هادشي نصايب هادشي مزيان. A sur B هكا A sur B. هاد لو A و B عندهم السميات ديالهم. انا نكتب لكم السميات ديالهم. هذا A كيتسمى نيميراتور وهاد B كيتسمى دينوميناتور. هادو بالعربية البسط والمقام إلا فات لكم شفتوهم في الابتدائي. الآن غادي نمشيو لا كومباريزون دي نومبر اون إكريتور فراكسيونير. لا كومباريزون كاين عندنا جوج ديال الحالات. كاين عندنا الحالة الأولى لا كومباريزون دو فراكسيون اللي عندهم ميم دينوميناتور يعني عندهم نفس المقام. شوفوا هذه القاعده هي الاولى. عاد نمشيو لهذوك اللي ما عندهمش نفس المقام. dans le cas où les dénominateurs sont les mêmes يعني les deux nombres عندهم même dénominateur, c'est هذه la propriété. Si deux fractions ont le même dénominateur, la plus grande est celle qui a le plus grand numérateur. اذا كنخليو نفس المقام. الا كان عندهم نفس المقام كنقارنوا البسطين. داك اللي عنده اكبر بسط هو الكبير. نعطيكم كيلكو اكزامبل ولا واحد لابليكاسيون صغيره. شوف معايا هنا باغ اكزامبل هاد لابليكاسيون sont utiliser la calculatrice بدون استعمال الآلة الحاسبة. range les écritures fractionnaires suivantes. range هي رتب les écritures fractionnaires قلناها هما الاعداد اللي مكتوبين على شكل كسر
suivantes dans l'ordre croissant يعني تصاعدي en utilisant la méthode de ton choix. la méthode اختارها كيما بغيتي نتايا. حنا ما غادي نديرو حتى شي ميثود، غنكتبوا الاعداد ديريكتومون. اذا الا لاحظتوا معايا هاد الاعداد كلهم فيهم 17. اذا هنايا 12 sur 17 12,01 sur 17 et ainsi de suite. اذا شنو غادي نديرو؟ اول حاجه غنشوفوا لي نوميراتور. لي نيميراتور هادو هما البسوط. نشوفوا شكون هو اكبر بسط، شكون اللي كبير، واش هادي 12 ولا 12,01 ou bien 11,99 ou bien 12,2 ou bien 11,099. اذا غنبداو حيت قال لنا لوردر كرواسون غنبداو بالصغير. اذا غندير لهم انا غير 1 2 3 4 ومن بعد نكتبوهم. اذا لاحظ معايا هنايا الصغير في لي الدينوميناتور ما تشوفوهمش حيت كلهم بحال صافي. نشوفوا لي نيميراتور اللي الفوق. اذا اللي صغير هو هذا. اذا هذا هو 1، هذا هو البروميير، هذا هو الصغير ياك. غنشوفوا شكون اللي كبر من 11,099. اللي كبر منها هو 11,99. اذا هذا هو لو دوزيام ou bien la deuxième fraction. نمشيو عاوتاني التروازيام. كاين عندنا 12 هذه troisième, puis 12,01 la quatrième fraction et finalement la cinquième fraction. إذا في الجواب يمكن لك تكتب مباشرة كالأعداد ودير بيناتهم الأسهم. سيتادير نجي هنا لتحت ونكتب بحال هكا 11 désolé نكتب هنايا الفوق voilà 11,099 sur عطات ستيلو مالو 17 et ainsi de suite. المهم دير بيناتهم الرمز هكا، الاول الثاني الثالث الرابع حتى تكملهم تدير 5. دابا الشباب نمشيو لا بروبريتي الاخرى. في لا بروبريتي الاخرى لو كا او l'un des dénominateurs est multiple de l'autre. multiple هي زعما مضاعف ديالو، اتفقنا؟ اذا الان في هذه الحاله هذه باغ اكزومبل مثلا جا وقال لي compare ou bien comparer وعطاك par exemple 3 sur 4 et 2 sur 8 ou bien par exemple 12 sur 16. Voilà, par exemple. Remarquez que 16 est un multiple de 4, car 4 fois 4 égale à 16. Très simple, إلا بغينا نديرو هاد لا comparaison غادي نطبقو هاد البروبريتي هادي. La propriété كتقول لنا هنايا on écrit les nombres avec le même dénominateur. إذا كنحاولوا نرجعوهم même dénominateur واللي عندهم نفس المقام. et puis تنطبقوا القاعده لا بروبريتي نيميرو 1 اللي شفنا. هاد لا بروبريتي هادي اللي شفنا قبيله نطبقوها صافي. اتفقنا؟ ici on sait que 3 quarts égale à 3 quarts et ici fois 4 fois 4, c'est-à-dire 3 fois 4, 12 sur 16. Maintenant, à la place de comparer 3 quarts et 12 sur 16, on compare 12 sur 16 avec le nombre qui est égal à 3 quarts qui est 12 sur 16. العربية إلا لاحظتي معايا مزيان حيت شدينا 3 كار وحاولنا نوحدوا ليها المقام، ضربناها في 4 البسط والمقام ولا عندنا 12 sur 16.
لاحظتي il y a des égalités donc 3 quarts égale à 12 sur 16. La même chose واخا ما تكونش l'égalité. ندير لكم exemple اخر هذا فيه l'égalité ندير واحد اخر باش يكون واضح. Par exemple comparons par exemple 1 sur 5 et 2 sur 15. On sait que 1 sur 5 égale 1 sur 5. On multiplie le numérateur et le dénominateur par 3. Il nous donne 1 fois 3 égale à 3 et 3 fois 5 égale à 15. Et puis, or, ou bien or هي بما أن هذا or هي بما أن هنايا عوض نقارنوا 1 على 5 مع 2 على 15 نقارنوا دابا 1 على 5 حسبناها لقيناها هي 3 على 15. Or, le nombre 3 est plus grand que 2. Donc, le nombre 3 sur 15, qui est 1/5, est plus grand que 2 sur 15. Et voilà. ردوا معايا البال الشباب كاين بعض الحالات اللي ما كيكونش عندهم ميم دينوميناتور وما كيكون حتى l'un est multiple de l'autre يعني ما كيكونش مضاعف ديالو ما كيكون حتى حاله ملي ما تكون حتى حاله في هادو غنشرح لكم نعطيكم واحد ليكزامبل فقط وانتم ديروا لا ميم شوز. Par exemple si on veut comparer par exemple attaque la comparaison de 2 sur 3 par exemple et l'autre nombre et l'autre nombre par exemple هو 4 sur 5. إلا لاحظتوا مزيان هنايا كاين هنا 3 وكاين هنا 5 ما عندهمش ميم دينوميناتور. اذا شنو غادي نديرو نحاولوا ما امكن باش نرجعوهم يكون عندهم ميم دينوميناتور. لا ميثود لا بلو سامبل باش يكون عندهم ميم دينوميناتور تشوف ليا 3 و 5 تشوف لو بلو بوتي كومان مولتيبل ديالهم يعني المضاعف المشترك الاصغر ديالهم. بصيغه اخرى تمشي لجدول الضرب ديال 3 وديال 5 وتشوف شكون هو اللي صغير وكاين فيهم بجوج. لا لاحظتوا معايا كاينه 15 ياك اذا يكفي انا ناخذ لو نومبر 2 sur 3 ياك ونحولوه لواحد العدد يكون عنده في المقام 15. C'est-à-dire غادي ندير 2 sur 3 وغادي ندير la multiplication ici par 5 fois 5 ici et ici fois 5. Il nous donne 2 fois 5 10 c'est-à-dire 10 sur 15. Puis غادي نشوفوا الاخر 4 sur 5 4 sur 5 égale نحاولوا باش نحولوه لواحد العدد اللي يكون عنده في الدينوميناتور 15. كيفاش حولنا 5 ل 15 tout simplement درنا البرودوي par 3 ici 3 et ici 3 باش ما نديرو ليغور. هنا لو نومبر هو 4 sur 5 إلا حسبنا le nombre 4 fois 3 il nous donne un 12. Maintenant à la place de comparer 2 sur 3 et 4 sur 5 il suffit de comparer 10 sur 15 et 12 sur 15. Or هي بما أن or 12 sur 15 est plus grand que 10 sur 15 car عندهم même dénominateur donc نقارنوا النيميراتور 12 كبر من 10 donc هذا هو الكبير. or donc le plus grand هو اللي كيساوي 12 على 15 اللي هو 4 sur 5. 4 sur 5 est plus grand que 2 sur 3. كما عودتكم في الفيديوهات ديما كنعطيكم دي زيكزامبل تصايبوهم. يلا صايب لي هاد لي زيكزامبل ودير الجواب في لتحت اسفل الفيديو باش نتاكد بانك فهمتي الدرس. الا عندك اي سؤال اخر كتبوا لي لتحت. دابا الشباب وصلنا لنهايه هذه الحصه اذا استودعكم الله. ما تنساوش هادو هما التمارين اللي عطيتكم. اذا عندك هذا ليكزامبل 1 وهذا ليكزامبل 2 وهذا ليكزامبل 3. توجور فاش تشوف الفيديو كملوا حتى الاخر ياك ودير لي الاجوبه ديال هادو باش نتاكد بانك تبعتي مزيان وفهمتي هاد الاشياء هذه. الى اللقاء. هذا من طبيعه الحال اختياري كيبقى ليك غير فقط لكي تستفيدوا. لا تنسوا نشر هذه الفيديوهات مع زملائكم. الى اللقاء. لا تنسى الاشتراك في القناة ونشر هذا الفيديو لكي تعم الفائدة. إلى اللقاء.